ارواحوا معايا صحاباتي نخبطوا فيها واحد الكاطو سيليمه في البنه. راني نقول لكم قوة في البنه، والبنه تاعه والوصفه تاعه على ضمانتي. قبل ما نشوفوا الوصفة صاحبتي كيما العادة j'aime و commentaire و abonner، وروحوا نشوفوا الوصفة في رحبه. هنا حكمت قصعه درت فيها 250 غرام تاع دهان ramolli، حبه تاع بيض complet، كاس الا اصبع تاع حلوة الترك، درت la vanille، قرصة تاع الملح، زوج مغارف تاع زيت، ودرت l'extrait تاع ال praliné باش يقضينا على ريحه الكاوكاو بما انه الكاطو فيه الكاوكاو. زوج مغارف تاع كاوكاو بقشوره مطحون ومقلي ومطحون، نخلطو بال batteur، نلمو بالفارينه ونديرو حوالي 5 غرام تاع la levure، نلمو نتحصلوا على عجينه، خلوها تريح. انا بعد ما خليتها تريح حليتها ودرتها على شكل دوائر، كي يجي ال moule تاعه كيما الالف دوك تشوفوه ها هو لهنا. طيبته حمرته ديك الاحمرار الشباب. هنا حكمت bol درت فيه حلوة الترك واحد الزوج مغارف هكا كبار مع واحد الربع مغارف تاع noix de coco تاع ماشي noix de coco شنو نخرط، ربع مغارف تاع confiture تاع مشمش اللي كنت دفيته من قبل. تخلطوا باش حلوة الترك تذوب فيه. نحكموا باسينه واحدة اخرى ونحضروا فيها la crème au beurre اللي تجي مع هذه الوصفة. دوك نبدو فيها في رحبه. شيره تقلشوني ب les commentaires بال j'aime partage. هنا حكمت ميزان درت قصعه درت فيها باسينه درت فيها 125 غرام تاع دهان toujours ramolli، ودرت معاه مغرف تاع زيت، ودرت معاه مغرف تاع حلوة الترك كبيرة، وربع مغارف تاع سكر glacé. راني نتفكر وهذا مكان. ونطلعوا بال batteur نتحصلوا على هذا الخليط اللي راكم تشوفوا فيه. اي la vanille مانيش عارفه لا قلتها لكم ولا لا، ديروا la vanille باش تقضينا على ديك الريحة تاع الدهان. وزدت شوية praliné انايا، نلصقوا بهذيك la crème au beurre، نديروا طبقه مليحة، نبلعوا ونخلوها شوية قد ما تحكم روحها. كيما كل فيديو كل كاطو نقول لكم باللي باش la crème تاعنا تشد روحها خلوها تريح شوية فريجيدير. انا هنا كنت مقلقة parce que كانت عندي commande تاع عرايش وكعكات تما قعدت ندير تمتم. هنا نجيبو هذاك الخليط تاع ال confiture مع خالتي غير دروك طيسه الاطار والحبه من فوقه، ونرمدوها في هذاك الكاوكاو اللي كنا حمصناه به بكشوره ومطحون مطحون شوية غليظ. دوك تشوفوا معايا. وهذه الوصفة تجي فيها خطوط الشوكولا من فوقه، بصح الطلبيه كانت simple ما كانتش باغية فيها كاع الشوكولا. هاكا ايوا صاي نشوفوها في الشكل النهائي، وان شاء الله تعجبكم الوصفة ديروها وعلى ضمانتي. دوك نحل معاكم حبه وشوفوا البنه كي بنه زعما دي دقتوها، شوفوا من الداخل كي دايرة. شوفوا لي هنايا يا درا فتتوا.